Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, chers élèves, j'espère que vous allez bien aujourd'hui. Donc, les masha'Allah, غادي نشوفوا résumé de la boîte à merveilles, chapitre 4. Donc, من بعد ما شفنا chapitre 3, اليوم غادي نشوفوا chapitre 4. Donc, على بركة الله. Donc, chers élèves, غادي نبداو أول حاجة عندنا في chapitre 4. Donc, le printemps est là. Donc, فصل الربيع وصل. وبالتالي la mère du narrateur, الأم ديال الناراتور اللي هي لالا زبيدة. دونك دائما خصنا نتذكروا ان الام ديال لو ناراتور هي لالا زبيده غون فيزيت ا سون انسيان امي. دونك مشات دير زياره للصديقه ديالها القديمه اللي هي شكون، اللي هي لالا عائشه. دونك لالا عائشه ما كتسكنش معاهم في نفس الحي، داكوغ. دونك لالا زبيده كتسكن في دار شوافه، ولكن لالا عائشه صديقه ديالها قديمه وكتسكن في حي واحد اخر. دونك لا مير في دو غران ديبونس. شكون هي لا مير؟ هاد لا مير هنا كترجع لينا على لا مير دو ناراتور، يعني لالا زبيده فاش بغات تمشي عند صاحبتها لالا عائشه في دو غران ديبونس، يعني خسرات بزاف ديال الفلوس كيف ما معروف، يعني ما خصهاش تمشي بايديها خاويين ايتترا. دونك بالتالي شرات لينا ان بولي، شرات دجاجه، ان باكي دو مون دو تي باردون، خدات باكيه ديال الاتاي، و ان براسي دو مونت، و ان براسي دو مونت خدات القبطه ديال النعناع، ولي دو سور يعني صايبات السلو والحلويات ايتترا. دونك هذا هو اول خطوه عندنا في شابتر 4. بالنسبه لسيدي محمد، profite de l'occasion pour jouer avec les enfants du voisin اللي هما 4 garçons et 3 filles. دونك عقلوا معايا مزيان، سيدي محمد يعني كيستغل هذه الفرصه وهذه المناسبه باش يلعب مع les enfants du voisin، يعني باش يلعب مع اطفال ديال الجيران اللي هما 4 garçons et 3 filles. Donc on a joué à la mariée. Donc لعبوا عريس وعروسه. on a joué à la mariée يعني داروا بحال un petit mariage. donc اللعب ديال الاطفال الصغار، la petite la mariée. donc الطفله الصغيره هي la mariée. donc هنا عندنا 3 filles، اختاروا الصغيره كانت هي la mariée et maquillée par Lénie. ليني هي الكبيره، الفتاه الكبيره اللي لعبت لنا الدور ديال لا نقافه. دونك دارت هي اللي دارت لها الماكياج، داكوغ. سوزان فاكارن دو يويو اي دو شون. دونك داروا لينا حفله ديال الزغاريد والموسيقى ايتترا. دونك بحال لي ان بتي مارياج لعبوا بيناتهم. دونك كانوا لاعبين مزيان، مي مالوغوزمون لو جو تورن اون درام. داك اللعبه تحولت للدراما، يعني تحولت للدراما. علاش؟ كار ان دي غارسون، واحد من الاطفال اللي عندنا 4 غارسون، ا جوتي ان بواني دو تير، يعني هز واحد الكمشه ديال التراب ولاحها الماريي في عينيها، يعني لاحها لهذيك العروس في العينين ديالها. فوالا. دونك هذا هو بالنسبه لسيدي محمد اشنو وقع ليه في هذا الخرج. بالنسبه لي دو فام، لالا زبيده اي لالا عائشه، دونك بما انهم تلاقاو دونك اوتوماتيكمون بحال جميع النساء سو روميت ا بارلي دي فوازين. دونك يهضروا على الجيران وكينتقدوا في الجيران ديال لالا زبيده. دونك لالا زبيده بدات كتعاود الصديقه ديالها على الجيران ديالها اللي كيسكنوا معاها في دار شوافه. شيخ زيليف بالنسبه من بعد ما سالوا الهضره على الجيران ديالهم كينتقدوا فيهم ايتترا. دونك لالا عائشه راكونت ا سون امي، كتعاود للصديقه ديالها لي مالور دو سون ماري، كتعاود الصديقه ديالها المعاناه ديال الزوج ديالها اللي هو مولاي العربي. عقلوا معايا مزيان، يعني مولاي العربي هو الزوج ديال لالا عائشه، داكوغ. دونك افيك سون اسوسي، يعني مع الشريك ديالو او اللي خدام معاه. بلوتو هو ماشي الشريك ديالو، غير هو ما بقى كيخدم معاه بزاف ولا دخلو معاه بحال الشريك، داكوغ. دونك اللي هو عبد القادر. اشنو دار عبد القادر؟ اني لا ديت دو 80 ريال. دونك نكر لانه كيتسالو 80 ريال. دونك بالنسبه لهذاك الوقت كانت كتعني قيمه ماليه كبيره، داكوغ. اي لا بريتوندو افوار لا مواتيو دي كابيتال، و يعني بحال كذب عليه وقال بانه عنده لا مواتيو، يعني النصف ديال الكابيتال ديال راس المال. يعني هو داخل معاه غير بالحرفه ديالو، كيقول لهم بلي هو داخل معاه بالنص ديال الفلوس، داكوغ. دو كابيتال دو لافير، يعني هذاك المشروع ديالو بوغ لاشا دي ماتيريال، يعني بحال يعاونو بالنص ديال الثمن باش يشري الماتيريال. دونك هذا غير بحال اللي بغى ينصب عليه، داكوغ. دونك هذه هي المعاناه ديال مولاي العربي اللي هو راجل لالا عائشه. عقلوا عليها مزيان. شيخ زيليف بالنسبه لو لوندومان الغد ليه، لالا زبيده من بعد ما شافت الصديقه ديالها وداكشي وعاودت ليها، جات غابورت سو ريسي، جات وقالت هاد الحكايه وهاد الواقعه مالوغو يعني الحزينه لاسون ماري، عاودتها للزوج ديالها. celui-ci va évoquer devant سيدي محمد le souvenir d'Abdelkader, d'Abdallah,
ليبيسي كي راكونت دي زيستوار. دونك وهاد الواقعه فكرات الاب ديال لو ناراتور، فكراتو في عبد الله. شكون هو عبد الله؟ ليبيسي اللي كيبيع لنا العطريه وداكشي، كي راكونت دي زيستوار، كيعاود القصص. دونك كانوا كيتجمعوا عليه الناس وكيبقى يعاود لهم القصص. يعني الناس مش كيجيوش عنده باش يتقداو ولا شي حاجه، كيجيو غير باش يعاود لهم القصص. دونك هنا نعقلوا مزيان ان لاله زبيده جات وعاودات للزوج ديالها ديك الغيسي مالوغو، يعني ديال عبد القادر اللي ما بغاش يعطيه، اللي بدا كيكذب عليه. هو دخل معاه غير بالصنعه ديالو باش كيصايبوا البلاغي، وما بغاش يعطيه هذيك 80 ريال اللي كيتسالو، حيت ما عنده حتى شي دليل، ما عنده حتى شي ورقه اللي كتثبت انه كيتسالو شي حاجه. دونك وهاد القصه فكرات الاب ديال ناغاتور، فكراتو مولاي عبد السلام، فكراتو في عبد الله ليبيسي اللي كان كيعاود القصص وكيجيو الناس وكيبقاو مجمعين حدا المحل ديالو. دونك فوالا هادشي اللي كاين في هاد شابيتر 4. جيسبر que vous avez bien compris. ما تنساوش تخليو لي التساؤلات ديالكم، وكنبغي نشكركم على الدعم ديالكم. et à très très bientôt. au revoir.